مرحبا ويسعد اوقاتكم يا رب. بدي اتشكركم كثير على تعليقاتكم الحلوه اللي بالفيديو قبل هاد، وبهذا الفيديو رح نزل لكم طريقه الكريمات اللي عملتها بهي الكيكه، كريمه الفستق وكريمه التوت. بس قبل ما اقلكم الطريقه شوفوا لي هالمنظر. الكيكه كانت كتير هشه والكريمات كانوا كتير طيبين، جربوهن وكتير رح تدعولي. لكريمة التوت استخدمت التوت المثلج مع سكر ونشا وصفيتهم وخليتهم ليبردوا شوي، بس بردوا خلطتهم مع كريم شانتيه وخفقتهم مرة تانية لحتى تصير معي كريمة متماسكة. كريم شانتيه بعد ما تخفقوه دوما حطوه شوي بالبراد قبل ما تستخدموه، بيتماسك أكتر وبيطلع أزبط. هلا الكمية اللي خفقتها من كريم شانتيه خلطتها مع كمان كريمة فستق. هاي الكريمة اللي عم بستخدمها لونها شوي فاتح، فيكم تحطوا ملون أخضر بس أنا استغنيت عنه بصراحة. وهيك سويت أطيب نوعين كريمة، كريمة التوت وكريمة الفستق، كتير طيبين، جربوهن ورح يعجبوكم. وبالفيديو اللي بعد هاد رح يكون طريقة تزيين الكيكة بورق الويفر. وبس والله، سلام.